السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التين مكية. سورة الطين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. والتين والزيتون. وطور سينين. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. في أحسن تقويم. ثم رددناه ثم رددناه أسفل سافلين. أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر ولهم أجر غير ممنون. غير ممنون. فما يكذبك وما يكذبك بعد بالدين. بعد بالدين. أليس الله أليس الله بأحكم الحاكمين. بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. والتين والزيتون. والتين والزيتون. والتين والزيتون. وطور سينين. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد العظيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. आवाज नहीं आई. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. وما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
सब्सक्राइब हमारे कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके बेल आइकन को प्रेस करें और साथ ही साथ शेयर और लाइक भी ज़रूर कीजिएगा।